السلام عليكم معكم فاطمة من la page secret de Fatima كالعادة. Donc alors aujourd'hui le live هذا راح نهضر لكم على la différence ما بين le CCRP اللي هو هذا d'accord ونهضر لكم على le MB Help Plex. راح نهضر لكم على la différence بين هاد les deux produits. كاين بزاف اللي سقسيوني مدام vu que هذاك يريباري ويسقم الشعره هذا تاني كيريباري ويسقم. وي سي فري اي حاجه نقراو فيها لو بليكس معناها سي ان ريباراتور. بليكس معناها سي لا فيبر لي برودوي هذوما. جينيرالمون اي برودوي تقراو فيه البليكس سي ان برودوي ريباراتور كيما عندنا تانيك في البرودوي كافادا هاوليك الهيكل فوق تانيك مكتوب كافادا بليكس. Aussi c'est un réparateur mais bon il n'est pas aussi efficace que les autres produits. تانيك نهضر لكم على l'effet تاع هاد le Botox replacement اللي راهو داير حالة. D'accord. Mais نبداو déjà d'abord نبداو par le CCRP. Le CCRP c'est quoi le CCRP؟ عندي بزاف ما هضرتش عليه. كاين بزاف اللي يجوا يسقسوني اسكو عندك CCRP. CCRP دائما متوفر في الصفحة ديالي دائما. C'est très rare وين ما يكونش. Donc c'est quoi le CCRP؟ CCRP عبارة عن مرمم شعر كما على بالكم. Je suis parmi les premières personnes les commercialisées la marque RP هنا في الجزائر. D'accord. Ça fait plus de شحال presque 3 ans ملي راني كوميرسياليزي في la marque RP قبل ما تبدا تشيع يعني partout. Donc c'est quoi le CCRP؟ c'est كما يقولوا أول منتج مرمم للشعر يعني مرمم ماشي تمسخير. D'accord, c'est un réparateur, un vrai réparateur de fibres capillaires. Le CCRP c'est vrai كاين بزاف اللي كيابليكيوه يحسوا الشعره تاعهم ترمت تسقمت ماهيش تتكسر ماهيش تولي الاستيكي مي بون كل وحده كيفاه كاين اللي تروح من اون سيونس حتى ل4 سيونس. داكوغ على حسب درجه تاع الشعره كيفاش راهي ابيمي. داكوغ كاين بزاف اللي كيديروه تقول لي صح سي فري درت سي سي ار بي بصح شعري مازالو يابس ناشف. سي فري صح. دونك فوالا عندنا لو نيميرو 1 اللي هو فون لو شامبوان اللي il prépare la fibre comme on dit c'est un clarifiant, c'est un shampoing préparateur. Il prépare الشعره باش ترسوفي le traitement. D'accord, il la purifie. من بعد نروحوا للنيميرو 1. نيميرو 1 كي تبداو تابليكيوه pendant 45 minutes. كاين بزاف اللي تحس الشعره تاعها يبست نشفت. علاش ماشي نشفت؟ هو يرونفورسي لا فيبر كابيلير، يرونفورسي الروابط تاع الشعره تاع الياف الشعره باش الشعره يتنحلها هذاك ليلاستيكي. داكور. Nadia, je vais couper le live. J'ai utilisé Prokera et le résultat c'était pas le top. Faudrait mieux vérifier l'application, le lisseur Leader TB parce que la Kera Pro c'est un produit professionnel mais chez Tmscher. Sûrement l'application sûrement l'application elle n'était pas au top. Voilà. Faudrait m'envoyer un message en privé, pas de souci madame. Alors, نروحوا numéro 1 كما قلت لكم. تحسوا شعرك شغل يابسه تيبس الشعره ما تخافوش نورمال عادي. كي تكملوا لابليكاسيون تاع هذا يرونفورسي لا فيبر كابيلير. داكوغ كي يكمل هذا يرونفورسي لكم لا فيبر كابيلير نلحقوا للمنتج نيميرو 2. انا علاش نقول لهم ما تشلوش ما بين ال1 و2 سي باغ اكسبيريونس. في الاول ثاني كنت نتبع على حسب واش يقولوا. ديري ديريكتومون نيميرو 1 تشلي باش عاده تابليكي le numéro 2. D'accord. Le numéro 2 واش يدير؟ le numéro 2 il hydrate la fibre capillaire. يدراتيها سما هذاك النشاف اللي داروا هدايا شغل يرونفورسي لا فيبر كابيلير. داكوغ تحسوا الشعره ناشفه من بعد نروحوا لهدايا هذا يليدرات يمد لكم ليدراتاسيون باسكو الشعره تكون ناشفه. داكوغ تكون ناشفه بزاف من بعد تشلي بالماء باش عاده تروحي لهذا. D'accord. هذا c'est un stabilisateur de pH. D'accord. يعدل درجة pH تاع الشعرة اللي تكون عالية باسكو الشعرة راهي مهرودة. هذا يرطب الشعرة يمد لها ليدغاتاسيون ترطيب عميق. كي نقول ترطيب ماشي ليساج ليدغاتاسيون. داكوغ. وهدايا ينوغي هذا يغذي. هدايا سي لويل دارغون. داكوغ ديجا ريحته لي مانيفيك. انا جو با مون باسي كي يكون
كيكون عندي توجور جو با مون باسي نشم الريحه ديالو. دونك فوالا هذا يمد لكم هذاك التغذيه في الاخر لويل دارغون اي لا بيل اودور اي تو لاسبي هذاك ليس اي تو. دونك فوالا بهدايا تقدروا زعما نقولوا تتخطاو هذيك المرحله تاع الشعر الاستيك. داكوغ مي تبقى توجور الشعره تحسوها ناشفه. دونك كي تحسوا الشعره ناشفه il faut toujours faire des masques, il faut toujours faire des masques d'hydratation كيما زعما نقولوا كاين بزاف اللي كيديروا سي سي ار بي يستناو من سي سي ار بي خلاص سي بون اوب لا باغيت ماجيك درت سي سي ار بي سي بون لازم شعرتي تولي لبس عليها لو بروميير جور. نو نو صح سي فري سي ان برودوي ماجيك يرمم الشعره من لا بروميير اوتيليزاسيون مي كاين صوالح كل حاجه تكمل خوتها. داكوغ كاين صوالح يكملوه ماشي غير هذا كيما لو ار بي عندهم هذا لو امام ليس عندهم لو امام ليس هدايا اللي يمشي يعني باش يمد لكم من بعد ليدغاتاسيون هذيك. داكوغ مي انا جو فو كونساي بوكو بلوس لو ريفولوش ولا لو اكوا مارين. هاوليك دقيقه برك نجبد لو اكوا مارين باش تشوفوه. فوالا باسكو هو محطوط في ليطاجير الفوقاني كامل. دونك كيما قلت لكم كي ديروا لو سي سي ار بي ترمموا الشعره ديالكم vaut mieux y aller à un soin hydratant après. D'accord, un soin hydratant comme le Revolution هدايا Revolution هما يقولوا له. فوالا انا توجور نحبس في الريفولوش. دونك فوالا ريفولوش هدايا ولا لو اكوا مارين هدايا هذا فوالا هذا لو اكوا مارين. هادو ما واش يديروا هاد لي ماسك. هاد لي ماسك سي دي سوان هيدراتون سي با دي سوان ليسون ما يليسيوش. داكوغ هذا اللي شعرتها تعبانه اللي شعرتها ما فيهاش لا بريونس اللي شعرتها يعني شعرها رطب بصح الا بيردو لا بريونس ما دارت له ني لي ماش ني ريان وحدو شعرها ولا بالك ميم لي ماش ما حرقولهاش شعرها مي شعرها الا بيردو لا بريونس. الوغ جو فو كونساي دو فير هذا لو ام بي اكوا مارين ولا لو ريفولوش بزاف هايلين يمدوا واحد لا بريونس يمدوا واحد لا سوبليس للشعره. انا بيرسونيلمون جي اسيي سا il y a 2 semaines et j'ai essayé ça هاد السمانه. le résultat il est excellent, il est juste magnifique. Pourtant j'ai pas les cheveux raides normalement j'avais besoin normalement نعاود ليساج ديالي et ben كي درتهم j'avais pas besoin ما كان لا خلاص قلت سي با لا بين نعاود ندير لو ليساج باسكو الشعره تاعي تغدات فريمون يمد واحد ليدغاتاسيون اكسيلونت بزاف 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 هايله ليدغاتاسيون ديالو. ديجا ريان كو ريحتو ريحه تاع لي برودوي ام بي خادمين على الريحه تاع لي برودوي ديالهم ما شاء الله. ولي برودوي ديالهم كامل لا ماشي باسكو راني نبيع فيهم ولا لي برودوي ديالهم كامل جربتهم ما كاش منتج سييتو ولا بعت يسييوه وما صدقش sans exception. contrairement à d'autres marques ما كاش منتج سييتو ولا بعتي جربوه وما صدقش. كامل لي برودوي ديالهم صادقين كامل. وعلى بالكم بلي انا توجور نجرب لي برودوي قبل ما نحطهم اون فونت. نروحوا لو ام بي هيلب بلكس كيما قلت لكم توجور كي تقراو لو بلكس في اي برودوي عرفوا بلي سي ان برودوي ريباراتور دو فيبر كابيلار. سي ان برودوي لي كونسيرن سا كونسيرن لا فيبر كابيلار. داكور الوغ لو ام بي هيلب بلكس واش يدير توجور حنا كي نبيعوه هو جينيرالمون يجي هكذا وحده ماشي جينيرالمون هو يجي هكذا وحده. حنا كي نبيعوا لكم لا دوز نمدو لكم معاها ان شامبون. حنا واش يهمنا ناسيريو لكم اون بون ابليكاسيون باش بار لا سويت يكون عندكم ان تري بون ريزولتا. داكوغ لو ام بي هيلب بلكس واش يدير الام بي هيلب بلكس فوق ما يداوي الشعر المطاطي وينحي لي فورش بوكو بلوس لي فورش ود الشعره كي تكون هذيك مكسره تتكسر شعره اللي تكون ما فيهاش لا بريونس ما فيهاش هذا كي ديروه ما تحسوش الشعره ناشفه. داكوغ هذا كي ديروه ما تحسوش الشعره ناشفه. هذا كي ديروه يتنحى الالاستيكي تنحى النشاف هذاك الشعره تولي تبري وحدها. فوالا نست الوغ كيما قلت لكم هذا كي ديروه الشعره ما توليش ناشفه تولي تبري وحدها. ما تحسوش هذيك شتي كي تمسي شعرك تحسي هاك ما كاش هذيك ما كاش تتنحى مع الام بي هيلب بلكس.
contrairement au CCRP, le CCRP il renforce الشعرة, il renforce la fibre capillaire, mais ما يمدش بزاف l'hydratation. Mais il renforce, ça reste le numéro 1. Le CCRP, ça reste le numéro 1 في reconstruction de fibre capillaire. يعني ماشي هضره برك ماشي parce que c'est quoi la différence entre le CCRP bleu et le CCRP vert? Alors, regardez le CCRP bleu et le CCRP vert. C'est les mêmes, c'est la même chose. C'est juste que le CCRP vert, d'ailleurs pour utilisation personnelle, particulière. Tu as les particuliers, mais tu as les professionnels. D'accord, c'est pour les professionnels. Par contre, le CCRP vert, d'ailleurs pour utilisation personnelle, للناس للدار كاين بزاف اللي ما يعرفوش يستعملوا لو سي سي ار بي بكامل لي زيتاب ديالو. الوغ واش داروا فيه نيميرو لو سي سي ار بي الفير نورمالمون فيه لو شامبوان وهادو مع بعض جو بونس وهذا فوالا هذا واش فيه فيه شغل هذا في واحد مي هي جينيرالمون كاين بزاف اللي يقول لك لا فيه هذا في واحد مي نورمالمون هذا ما فيهش فيه هذا يجي هكذا لو سي سي ار بي الفير يجي فيه 3 normalement il dit fait 3 vu que je l'ai pas ici moi comme je suis beaucoup plus professionnel donc je le ramène pas donc عندكم فيه le shampoing le CCRP le vert هذا le CCRP vert اللي تهضر عليه الطفله يجي دي فلاكون صغار تاع 300 ملل هذا فيه 500 ملل يجي فيه دي فلاكون صغار تاع 300 ملل يجي فيه le shampoing le numéro 2 et l'huile d'argan ils ont supprimé هذا علاش parce que داروه pour utilisation personnelle في الدار تاع وحده اللي تحب ديرو chaque semaine ولا chaque 15 jours ولا chaque mois d'accord donc qui utiliser CCRP chaque mois ولا chaque 15 jours ولا donc vaut mieux utiliser هاد les 3 برك هذا يستعملوه في الحالات الصعبه كي تكون الشعره مطرطقه هذا c'est un renforçateur de fibres capillaires d'accord au bio acétone تكونوا على بالكم مانيش غلطه فوالا بيو اسيتون سي ان ستابيليزاتور دو بي اتش كيما لو بليكس هير دقيقه برك نقرا لي كومونتير تاعكم دقيقه بدينا بهذيك اللي قالت كي غابخو ما خرجتش عليا وما جانيش مليح سورمون لابليكاسيون ما دارتش مليح ديروا في بالكم حاجه ماشي باسكو انا نبيع هاد لي برودوي مي لي برودوي اللي يكونوا اوريجينو واللي نبروبوزيهم لكم واللي تلقاوهم عندي في الحانوت الا ما خرجوا لكمش اعرفوا بلي لابليكاسيون ما دارتش مليح باسكو ما كاش منتج ندخلوا لهنا وما جربتوش من قبل هذه يعني كونكم مهنيين فيها لو بري تاع سي سي ار بي لا 100 مليلتر بلوتو لا 60 لا دوز تاع 60 مليلتر 700000 لا 100 مليلتر ما عندناش لي دوز تاع 100 بصح على دوموند نبيعوهم على دوموند فوالا نروحو تاني كان اوتر كومونتير تبيعي برك ولا تخدمين pour l'instant on fait juste la vente كاين بزاف لي دومونديو لي هاد يبوزيو لي هاد لا كيسيون pour l'instant je fais juste la vente pas d'application pour l'instant مازال كيفاش ديريه راني حاطه ديجا اون فيديو في البروفيل تاعي تقدري تدخلي وتشوفي لابليكاسيون تاع سي سي ار بي سهله ماهيش صعيبه تندار غير باليد C'est quoi la différence entre le CCRP et voilà le CCRP vert qui m'a dit comme le CCRP bleu c'est pour utilisation professionnelle le CCRP vert نقصولو une seule étape باش ديروه وحدكم في الدار mais bon on est toujours la meilleure pour moi la meilleure en Algérie merci Ria كيفاش نستعملوه لابليكاسيون تاع سي سي ار بي كاينه في لاباج ديالي كومون اوتيليزي نديروه وحدنا ولا لازم شي كوافوز لو سي سي ار بي ساهل تقدروا تستعملوه وحدكم مي بون توجور كي تكون وحده كي نقولوا اون كوافوز لازم تكون اون كوافوز كومبيتونت لازم تكون اون كوافوز اللي تعرف تابليكي ماشي نيمبورط كيل كوافوز فوالا راني حاطه لابليكاسيون في البروفيل اللي تحب لا انا pour l'instant je suis experte capillaire نكونسييكم باش نبيع لكم لو برودوي ما نبيعش هكذاك برك وين جاي الحانوت جاي في ولاد فايت عندكم بوين دو ريبير سوسيتي جينيرال جديده تاع ولاد فايت تدخلي معاها وتحطي تو دروا تلقاي المغازان ا غوش
ان صالون دو كونفيونس تبروبوزيه لنا باش نديرو لابليكاسيون. اللي تحب دير لابليكاسيون ماشي مشكل، اللي يدو كاين بزاف اللي يجوا يدو علينا البرودوي ويحصلوا في لابليكاسيون ما يعرفوش يديروها. الوغ نبعتوهم عند دي صالون اللي يابليكيوها ماشي مشكل. بعتي لي اون بريفي نبعث لك يا با دو سوسي. واش راكي فاطمه توحشناك؟ صافا الحمد لله ميرسي بوكو. واش هو افضل حل للشعر مطاطي بزاف؟ هذا لو سي سي ار بي افضل حل للشعر مطاطي بزاف، بصح لو سي سي ار بي وحده ما يكفيش، شكونوا على بالكم. دونك كل وحده والحل ديالها. كاين بزاف اللي كيما دوكا من قبيل بعثت لي وحده، بعثت لي ميساج قالت لي شعري راهو درت له ديكاباج ودوكا صافا دوكا شويه بدا يتسقم، وكي تسقم راني حابه نعاود لي ماش. نو نو اي نو داكور. دونك دو بريفيرونس اللي يكون شعرها مطاطي بزاف وفابل تبدا بلو سي سي ار بي ترونفورسي لا فيبر كابيلار ديالها. داكور تبدا بلو سي سي ار بي. مور لو سي سي ار بي لا شافت باللي اون سول سيونس خلاص صاي شعرها تاعها تسقمت، تروح لو بيتوكس. هذا تروح لو بيتوكس. داكور عندنا لو بيتوكس هدايا لو فيغ ولا لو بلو. لو فيغ هادو في زوج سبيسيال شوفو كولوري يخرجوا مام على اللي شعرهم ماشي كولوري. مي علاش نقولوا سبيسيال شوفو كولوري؟ ما يبدلش لا كولور تاع الشعره. داكور هذا اللي يكون شعرها دوغي يخرج عليها ما يبدلهاش لا كولور دوغي بيج، وهذا اللي يكون شعرها في البلاتين. داكور داكور كي تروح لو بيتوكس هذه الا شافت شعرتها سي بون تسقمت بالسي سي ار بي من المره الاولى. الا تسقمت سي بون بالسي سي ار بي من المره الاولى سي بون. الا ما تسقمتش من المره الاولى فو غوفير اون اوتر سيونس وتروح لو بيتوكس. لو بيتوكس ولا لو بوتوكس. بوتوكس تاع اونما طوكيو. داكور مور لو بوتوكس تاع اونما طوكيو والبيتوكس تاع هذا تزيد تخلي اون سيمين ولا 15 جور. يا دو بريفيرونس شاك برودوي بينو وبين الاخر تخلو اون سيمين. باش علاش؟ باش تشوفوا شعركم كيفاش راهي رياجي افيك شاك برودوي. داكور فو ميو تخلو الوقت لشعركم باش تشوفوه كيفاش يرياجي افيك شاك برودوي، باش تشوفوا واش من برودوي عطالكم ايفي بلوس مالغري كو كل واحد يكمل الاخر. داكور الشعره كي تكون ابيمي ماشي برودوي واحد برك، لازم plusieurs produits plusieurs soins et surtout هاد لي soins تاع l'hydratation اللي يديروهم une fois par mois ولا بزاف هايلين. داكور مور لو بيتوكس ولا لو بوتوكس سامحوني عييت ولا غريت نعست. تولي ديري هذا une fois par mois ولا une fois ديريه ومن بعد تولي زعما نقولوا اشاك فوا تحسي لا فيبر كابيلير تاعك عيانه ديري هاد لو ماسك ولا هذا. داكوغ وباش تولوا تغسلوا شعركم ابري ما ديروا لي سوان هادوما جو فو كونساي دقيقه برك من بعد لي فلاكون. هاد لا مارك نيلي هادي هنا فيها لو شامبوان لابري شامبوان لو ماسك اي لو سيروم كامل ب 300,000. اولا لا عييت. كيفاش تعرفي باللي الشعره باللي العلبه راهي اوريجينال؟ شوفي يا اختي نقول لك حاجه، المدغول راهو بارتو دوكا. انا نضمن في لي برودوي تاوعي اوريجينو باسكو نجيب من عند لي ريبريزونطون ديريكتومون ولي سورس تاوعي كونفيونس. داكوغ نتعامل معاهم دوبي لونطون، تسمى ماشي راني في الدومين ونفيق. انا كي نشوف برودوي نفيق. بصح واحد كي يكون اماتور ولا واحد كي يكون ماهوش بروفيسيونيل بارتيكولير، كاين دي فوا دي بروفيسيونيل دي كوافوز دي كوافور وتكلخ لهم. دوكا حتى هادو لي بواط تصيبيها من برا هكا بريزيل وكامل لداخل تلقايه كوبي. وكاين تانيك دي فوا يكون لوريجينال وما يستوكيوهش مليح. داكوغ يستوكيوه في السخانه لا بوتاي لداخل تلقايها عرقانه. دونك البرودوي يبردي ليفي ديالو شكوني على بالك. دونك يفو اشتي شي دي بيرسون دو كونفيونس. شايح ويتكسر لك دونك ديري له اللي تجاوزت المرحله تاع الشعر المطاطي دير له لو بلون ريبليسمنت بيتوكس. داكوغ هدايا يا با ميو. ديجا شوفوا لا كولور تاعو لداخل كيش تجي، شوفوا والبلو تجي لا كولور تاعو رايحه للفيولي لداخل. شوفوا شفتو كيش يجي. اوبس
اللي شعرها راه ناشف برك وتجاوزت المرحله تاع المطاطي، دير هدايا وتزيد اون سيونس تاع هذا لو اكوا مارين. اكوا مارين شوفوا كيش يجي لداخل. هادو كيما اولا لا كيما هدايا يتابليكا بليسور اي تو. باغ كونطخ هذا لا هذا غير باليد. شوفوا كيش داير لداخل. هذا يمدلك الترطيب العميق. فوالا سي دي سوان سي دي ماسك هيدراتون او بروفوندور. سي دي سوان يعني يهيدراتيو الشعره فريمون من الداخل. لا سي فريمون دي سوان تري افيكاس. اولا لا عييت. صح بيوبليكس فيه الفورمول. وي سامحوني عييت. الوغ صح بيوبليكس فيه الفورمول. انا لو بيوبليكس عندي ماشي ما عنديش، مي ما نبروبوزيش لي كليونط تاوعي، ما نكذبش عليكم. يجوني بزاف لي روتور ماشي ملاح على البيوبليكس وبزاف يشكو منه، بزاف اللي داروه من بعد يولوا يقولوا بلي ما خرجش علينا، وكاين اللي خرج عليهم. مي البيوبليكس فيه الفورمول. وي فيه 35% دو فورمول. الوغ شعري فريزي ناشف ومتقصف وعرسي راه قريب، واش تنصحيني كيراتين ولا بروتين ولا بوتوكس؟ الوغ شعرك فريزي ناشف ومتقصف ننصحك ديري له لو ابسولوت ليس تاع الام بي، يدير 800 الف لا دوز. سي د لا برو كيراتين اورغانيك موليكولير. هذا توب فريمون توب. برو كيراتين فيه بروتين اي كيراتين اورغانيك، يليسي الشعره ويداويها مانيفيك. Est-ce que كاين coiffeuse t'appliquer CCRP à tes côtés? Oui كاين. روحي البريفي نبعثلك. Prix de la boîte Botox s'il te plaît. Botox ou la Botox? Actuellement les boîtes Botox ماهمش disponibles. راهم disponibles غير par dose. Bientôt ان شاء الله غير يلحقني لو ستوك نولو كوميرسياليزيوه par boîte. فوالا نورمالمون راني مديت لكم à peu près la différence واش ديروا واش ما لازمش ديروا. Si vous avez des questions بعتوهم لي. قلت لكم توجور الفرق بين لو سي سي ار بي والام بي هيلب بليكس انه واحد يمد ليدغاتاسيون بوكو بلوس كو لا ريباراسيون، وواحد يمد لا ريباراسيون يرونفورسي شعره بوكو بلوس كو ليدغاتاسيون. داكور دونك برودوي يكمل واحد اخر. فوالا واللي شعرها مطرطق وابيمي وكامل ايفيتيو ديروا البروتين والكيراتين واللي بوتوكس هادو تاع الخرطي لم يتباعوا تاع لا كوبي. ما على بالكمش ميم با واش راكو ديروا في شعركم، ومن بعد لو ريزولطا يروح دو بيغ ان بيغ. فهمتوني؟ كاين بزاف اللي شعرهم يطرطق ويتابيما مور لي ماشي يروحوا يديروا البيوبليكس، يروحوا يديروا واحد البوتوكس هكا تاع لا كوبي، شعرك يزيد يطرطق كومبليتمون. صح بدات تخرج لي لا غاسين. نقدر ندير بروتين بس نو راني نهضر عليها. شعري مطاطي هاي ليك واحده اخرى تانيك جات. ها شعري مطاطي بصح بدات تخرج لي لا غاسين. نقدر ندير بروتين بس سموث. مي صافا وصافا. شعرك مطاطي يا بنتي. في لابليكاسيون طرطقي نصو 80% تاع شعرك يطرطق في لابليكاسيون. نو بروتين كيراتين كولاجين هادو ما يندارو كي تكون الشعره شويه ابيمي، ماشي مطاطي ماشي الاستيك. ها شويه. هاني نقعد اني نضل نهدر. ندير على مره ينحي نقص. ما فهمتش. نو يتغسل. هاني معاك صح. هاي شوفي. قالت لك شعري مطاطي اسكو ندير بس سموث. معليش صح. كي قلت لها لا واش تقولي لي يا امينه اويشات؟ يهديك ربي يا واسمك. ندير على مره يا اخي تغسل ومن بعد كي تجبد عادي. مي اصلا المكونات اللي فيه ما يصلحوش للشعر مطاطي. كي تجبد تولي تحسي واحد الشعر ناشف، تولي تحسي في شعر كي يطرطق هكا طرق طرق طرق. ماشي كيف لازم ترونفورسي الشعره تاعك بهذا ولا هذا باش عاده تروحي هذه الا قدرتي تروحي للبروتين. نروحوا لهدايا ولا لهذا باش عاده تروحي رونفورسي شعرك من الداخل باش عاده تروحي للبرا. بس سموث مخدوم للبرا ماشي للداخل. لم يضحكوا. يعطيك الصحه والعافيه.
مرحبا بكم. حنا de façon on est sur Alger ونديروا لا livraison partout كاع الولايات. فهمتوني؟ شعرك مطرطق ابيمي ما تروحوليش البروتين كاريمون، طرطقوا شعركم بلوطار. شعرك مطرطق ابيمي فورشو ماشي فورشو، نروحوا للمطاطي هذيك الاستيكي توجور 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 توجور. نقعد نقول ونعاود فيها دائما لازم لك ريباراتور رونفورساتور دو فيبر كابيلير ريكونستركتور دو فيبر كابيلير باش عاده تروحي البروتين. رممي الشعره ديالك من الداخل، سيد سواني الشعره ديالك من الداخل باش عاده تروحي البروتين. حبيتي ديري بروتين قطعيه، ما حبيتيش ديري سي بي قطعي هذاك الابيمي. الا راكي سامحه في الابيمي هذاك قطعيه، هذا ماك تهبلونيش دوك. نضلوا نجيبوا لكم في لي برودوي نصحوا فيكم بعد تقولوا لي ندير بروتين على شعر مطاطي. يهديك ربي يا مخلوقه. شكون لي كوافوز مشلف حابه ندير سي ار بي عباك ما نشفاش مشلف لي كوافوز تاع شلف ابعثوا لها ميساج لي تابليكي سي ار بي. حنا دي فوا لا بلوبار دو طون يشرو عليا ومن بعد كي تروح عند الحفافه تجوز لي الحفافه نهضر معاها نوري لها كيفاش تابليكي. حنا عندنا ماشي تشرو برك البرودوي ديجا دو ما نبيع لكش حتى نعرف شعرك كش داير. دو كي نبيع لك نقول لك البرودوي اللي يليق لك اللي ما يليقش عليك. دو 3 كي نبيع لك تبعي نتبعك زعما الا حصلتي ولا تعيطي لي في التليفون ولا تبعتي لي في ميسنجر نتبعوا لابليكاسيون ديالك نتبعوك نورو لك كيفاش تابليكي ايتاب باغ ايتاب. وإلا تلفت لك ورحتي عند اون كوافوز ولا في المومون تاع لابليكاسيون تقدري تعيطينا ولا تبعتينا ميساج نفهموك كيفاش تابليكي. سما حنا عندنا سي با لا فونت برك. حابه بالياج سما سي ار بي نديرو قبل ماشي حتى ندير بالياج نو. سي ار بي الا شتي شعرك فراجيل تقدري ديري سي ار بي افون اي ابري سولمون كو سا كوت داكور. ديري سي ار بي افون ابري. وإلا حبيتي ديريه غير الا شعرتك تحمل ديري غير ابري. الا شفتي شعرتك فراجيل ما تحملش ديري افون ابري. هذا ما كان. دونك فوالا البنات نورمالمون هضرت لكم على كلش. اللي عندها اون كيستيون تبعت لي ميساج نريبوندي لكم على كاع لي كيستيون تاعكم ومن بعد ندير لكم ستوري تبوزيو لي فيهم لي كيستيون ونريبوندي لكم هكا خير. داكوغ هيا تهلاو لي في روحكم بقاو على خير.